السلام عليكم ورحمة الله. يعني إحنا النهارده حبينا نكلمكم عن حاجة خفيفة كده. يا رب تكون تفيدكم وتبقوا تديكوا معلومة وتديكوا طريقة صحيحة للتعامل. هنتكلم عن إيه يا مستر علي؟ هنتكلم عن أصعب جهاز في العناية المركزة. الجهاز اللي هو يعني بيعتبر بعبع لمعظم التمريض الجديد وغير التمريض كمان، حتى الأطباء الجداد اللي بيدخلوا أو يشتغلوا في قسم العناية المركزة، وهو الفنتليتور أو الميكانيكال فنتليتور. جهاز التنفس الصناعي من الفنتليتور، من الأجهزة اللي هي فعلا من أقوى الأجهزة الموجودة في العناية، ولما بتحتاجها بتساعدك بقوة. بس هل هو كل استخداماتها في المساعدة بتبقى في حد المساعدة ولا ساعات بتتقلب ضد؟ في قاعدة بتقول، في قاعدة في الكريتيكال كير يعني بصفة عامة، القاعدة بتقول لك إيه؟ less is more. يعني كل ما قللت الإجراءات مع العيان، كل ما بقيت مور افكتيف مع العيان ده، وخليته عرضة أقل للإنفكشن وعرضة أقل كومبليكيشن كلها. لمعظم الكومبليكيشنز. فليس از مور دي هي القاعدة الذهبية اللي بنستخدمها في الكريتيكال كير بصفة عامة. عشان أحييك كده الصراحة عليها، أحييك على القاعدة دي فعلا، لأن هي فعليا أنا يعني هي فعليا حاجة مهمة جدا. أنت لو بتعمل إجراءات قليلة بتعمل يعني بتحاول تقلل الحاجة على الحد المستطاع، فعلا أنت مش هتدخل نفسك في مشاكل. طيب. طيب، هو كده احنا يعني جهاز التنفس الصناعي أكيد لما بنلجأ له بيكون العيان ساعتها على شفا ان هو خلاص احنا بنتكلم في the most critical case in the unit، هو اللي هستخدم له جهاز التنفس الصناعي. عشان كده يعني اول خطوه بنقولها زي دايما اي اجراء بنعمله مع العيان، اول حاجه اول ريكومنديشن، لو الاجراء ده مش ضروري ومش ضروري جدا ما تعملوش، ولكن هو لو اتعمل طبعا هينقذ حياه عيان. بس على الجانب الاخر بقى، ايه رايك يا استاذ فوزي؟ هو الصراحة أنت كلامك مظبوط. هو أنا فعلا لو أنا قللت الإجراءات بتاعتي للحد اللي أنا بقيت محتاجها، مش ضروري ده، لأ ضروري جدا وخلاص ما ينفعش ما أعملهاش، أنا فعليا بقلل المشاكل. ويمكن هو ده اللي إحنا هنتكلم عليه في النهاردة، اللي هو إيه هي أشهر المشاكل اللي بتقابل جهاز التنفس الصناعي. يعني إحنا يمكن كنا بندردش بشكل عشوائي كده قبل ما نبتدي. قلنا انا عندي مشاكل معينه بحط عليها جهاز تنفس صناعي ومضطر احط عليها جهاز تنفس صناعي، ومن المشاكل دي اللي سردناها كانت مشكله مثلا مريض دخل لك عنده بالمونري ايديم. هو مم. مشكلته خلاص ان هو رئته بقى فيها كميه ميه كبيره، نسبه الهواء اللي داخله والتشبع الاكسجين بتاعه مش كفايه، فالمريض ده هو مضطر ان انت تحطه على جهاز تنفس صناعي. خلاص انت مضطر تعمل كده. طيب انا عايز احط جهاز تنفس صناعي عشان اصلح مشكله في الرئه. ايه اللي ممكن يحصل يا مستر علي لو انا ما اتبعتش الطريقه الصح وخدت بالي من الاجراءات الصح؟ هو زي ما حضرتك قلت، بس يا فوزي في نقطه مهمه جدا. هو انا حطيت العين الجسد الصناعي ليه؟ لازم يكون في انديكيتورز، ولازم يكون في واحد اتنين تلاتة أربعة، دول اللي خلوني أو خلوا الطبيب يقرر إن هو يحط العيان على جهاز تنفس صناعي. طيب، المثال اللي حضرتك قلته pulmonary condition أو pulmonary edema، العيان ده الرئة بتاعته مليانة مية، أنا محتاج أنزل المية دي، فمحتاج وما بقاش في جاز اكسشينج نتيجة المية الكتير اللي موجودة، فأنا محتاج أزق المية، فزق المية ده عن طريق بريشر، بحاول أعمل البريشر الأول عن طريق الهاي فلو أكسجين عن طريق الريسيفوار أو كده، ما نفعش بديله نون انفيزيف سباب، ما نفعش نون انفيزيف سباب بضطر إن انتيوبيت. طيب، هو مينلي العيان ده مش مشكلته في الأكسجين، هو مشكلته في البريشر اللي هدخله له فيزق الميه وينزلها ويحسن الجاز اكسشينج. طيب، العيان ده البلمونري كونديشن والبلمونري ايديما ده غالبا الدكتور هيكون ظابط له ارقامه على ضغوطات عاليه، فتيجي في المقابل ممكن العيان ده بعد ما كنت بس مشكلته شويه ميه على الرئه ممكن يروحوا بشويه مدرات بول بجانب نون انفيزيف اوكسجين، نون انفيزيف سباب او كده، لا انت الدكتور استعجل مثلا وراح من خوفه على العيان عمل انتبيشن للعيان، العيان ممكن يدخل في انفكشن، ممكن لان ده حاجه انفيزيف، ممكن يدخل في بارو تروما نتيجه الضغط العالي، لانه كده كده لازم تدي ضغط، انت هدفك انك تدي ضغط هواء عالي، ممكن تدخل العين في البارو تروما، ممكن تدخله في نيموثوركس، فتبقى الكومبليكيشنز اللي انت حطيت عليها جهاز تنفس صناعي اكتر بكتير قوي من الفايده اللي انت استفدتها من الجهاز.
فيعني من اشهر الحاجات الانفكشن. الانفكشن بقى ممكن تيجي ازاي؟ عندك الانفكشن ممكن تيجي ازاي؟ يعني انا صراحه احييك على قصه ان انت، انا فعلا حطيت مريض عشان اصلح له الاكسجين، الجزء بتاع اللي هو الضغط اللي مش قادر اوصله له بشكل كويس بسبب الميه اللي موجوده. فانا محتاج ضغط، بس يعني هي الوسيله بتاعتي ان انا هدي ضغط زياده اصلح بيه المشكله. ضغط زياده يتناسب مع المريض ما يتخطاش، لاني لو تخطى هيعمل لي باروتروما، هيعمل لي مشاكل تانية، يعني نيموثوركس، هيعمل لي كده. طب والمشكله الاكبر اللي بتواجه معظم الحالات الجهاز التنفسي الصناعي هي العدوى. العدوى لانك انت دخلت في رئه المفروض ان هي سترايل، ما فيهاش اي مشكله، بس انت اللي اخترقتها، انت اللي اخترقت دفاعاتها كلها بالانبوبه اللي انت ركبتها. فانت لو من بره حاولت بالنون انفيسيف وما نفعش، فانت مضطر تركب الانبوبه. بس هتركب الانبوبه يبقى لازم تمشي تبع السترايل تكنيك بتاعك. من اول ما ركبت الانبوبه وانا حاطط لنفسي جايد مهم امتى هشيلها. انا حطيتها عشان ايه في البدايه؟ عشان العيان ده مش مفيش جاز اكسشينج كويس نتيجه ان في ميه كتير في الرئه. تمام، مظبوط جدا. طيب طالما انا ما عنديش جهاز اكسشينج كويس، يبقى انا اول ما هلاقي ان المريض ابتدى يبقى فيه جهاز اكسشينج كويس ويسمح ان المريض يكون قادر يتنفس طبيعي من غير الانفيسيف، انا محتاج اشيل الانبوبه. ده اول واقوى هدف مهم. لو انا الانبوبه ركبتها وشلتها بسرعه، انا نسبه العدوى اللي ممكن تحصل منها اقل بكتير. ليه بقى؟ لان انا طول ما الانبوبه موجوده هي عامله تراك، عامله وصله خارجيه، سهل جدا اي حاجه تخترقها بسهوله. انت عشان العدوى تدخل لك لمجرى التنفس بتاعك، معلش بتقابل عقوبات صعبه جدا ربنا خلقها لك، اللي هي الدفاعات بتاعتك، سواء كانت بالميوكس ممبرين بتاعتك او الاهداب الموجوده في التراكيه او القاف بتاعتك اللي بتطرد اي حاجه، او المخاط اللي موجود اللي بيحصل فيه السكريشن دي كله، اللي بيلزق فيه اي حاجه. صعب جدا انك تخترق وتوصل. انت اخترقت ده كله بالتيوب فبقت سهل توصل. فلو شلت التيوب دي اول حاجه مهمه جدا ان انت تاخد بالك منها. طيب ايه كمان ممكن يفيدنا في الموضوع ده؟ يعني خلينا نقولها نقط سريعه ونقط بسيطه. انا في وجهه نظري اهمهم ان انت بسرعه شيل التيوب. طب لو انا مضطر اسيب التيوب، يبقى لازم تعمل اللي احنا هنقول لك عليه، او اللي انا الكتب اللي قالت لك عليه، او الجايد لاين بتاعك قال لك ايه. اول حاجه انت لازم تحافظ على المريض ده مني 45 من 30 ل 45 درجه. طيب ليه من 30 ل 45؟ كل حاجه بتبقى ليها سبب وليها كوز بتاعها مهم جدا انك تعرفه. انا لو المريض بتاعي قاعد بزاويه 30 او 45، انا مدي مساحه كبيره جدا في الرئه ان يحصل فيها تبادل غازات بشكل كويس. فاذا في اجزاء كتيره في الرئه شغاله، بعكس لو الرئه فيها اجزاء فيها ركود، فدي سهل جدا ان يحصل فيها تراكمات للمخاط، والمخاط ده يكتسب العدوى بسهوله. طب الحاجه الثانيه، طول ما المريض قاعد هو قادر ان هو، لو انت بصيت للجاج بتاعتك وللتيوب قافله وكل حاجه، ولكن انت عندك مشكله في ان انت طول الوقت عندك لعاب موجود، اللعاب بتاعك ده بيبقى دايما متراكم فوق التيوب، مستني لحظه ان التيوب القاف بتاعتها تليك شويه تنزل تحت في التراكيه، عملت لك انفكشن على طول. طيب ايه تاني يا مصطفى ممكن نعمل لنا يساعدنا؟ من الحاجات المهمه جدا ان غالبا العيان لما بيتحط على جهاز تنفس صناعي هو التيوب مش حاجه حلوه او مش حاجه اللي العيان بيتولد عليها بسرعه. في بعض العيانين مش بيعرفوا يتولدوا عليها. غير كمان ان في بعض الاوقات بيبقى العيان انديكيتد ان هو يتحط على سيديشن. فدايما احنا بنقول ان لازم يتعمل ديلي سيديشن فيكيشن او ديلي سيديشن انتربشن، ان هو لازم يوميا لو العيان ماشي على سيديشن على اقل تقدير يتعمل له يوميا فصل من على ادويه التخدير او الادويه المهدئه، علشان تقيم درجه وعيه الحقيقيه وتقيم درجه تنفسه الحقيقيه، وتعرف العيان ده هو فولي كونشس الدنيا ماشيه معاه ازاي. فدي من الحاجات المهمه جدا جدا في البندلز بتاعتنا او في الشغل بتاعنا مع العيان، ان هو لازم كل يوم الدكتور يقرر ان هو يوين بالسيديشن لحد ما يوقفه لمده نص ساعه او ساعه لحد ما العيان يبدا يفوق. ودي كمان حاجه دي بتديك حاجه مهمه جدا كمان، ان في بعض العيانين للاسف الشديد نتيجه ان هو اخذ سيديشن لفتره طويله، لما العيان بقى يبقى ارقامه حلوه ويلا نيجي نفصله، ممكن تفصل العيان بس العيان لسه ستيل في الكوما بتاعته ولسه كوماتوز نتيجه ان هو اخذ سيديشن كتير قوي فمش عارف يفوق منه، فبتضطر تدي بقى انتي دوت وحاجات شبه كده. فعشان كده من الحاجات المهمه جدا اللي لازم نعمل دي سيديشن فيكيشن علشان ناسس التوليرابيلتي بتاعت العيان وقد ايه هو توليرابل للريسبيراتوري سبيسنج ترايلز. كمان معانا برضو حاجه من الحاجات المهمه جدا، وهي جزئيه السكشن. انت بتعمل السكشن كوسيله مساعده يعني عشان تساعد المريض ان هو تقدر ريموف للسكريشن الموجوده. اوعى تحولها ابدا ان هي تبقى مضره. ازاي مضره؟ بان انت تستخدم التكنيك الغلط. انت داخل تسحب بس سكريشن،
مش هتسحب كل الهواء اللي في اللنج بطول الفتره اللي بتسحب بيها بالنيجاتيف العالي، لانك اوريدي لو طلعت كميه هواء اكبر من اللي تقدر الرئه تستحملها، اكيد انت هتعمل ايه؟ الالفيولاي بتاعتك مش هتتحمل ده، هيحصل لك مشاكل تانية. هتلاقي نفسك اولا دخلت من تروما نتيجه السكشن لفتره طويله، عملت لك بلاد، والبلاد ده نزل جوه اللنج وهيعمل لك انفلاميشن. هو غير كده ان كميه الهواء اللي خرجت دي عملت لك في الالفيولاي خلتها كولابسد، فدي هتعمل لك مشكله تانية. وانت ما وصلتش للهدف بتاعك، انت كان هدفك انك تساعد، ان انت عايز تشيل بس السكريشن، عشان كده هتحاول تلمت السكشن على الاجراء بتاعه الصحيح، ويكون مجهز التيوب بتاعتك والوصلات بتاعتك بشكل صح، ان هو تكون مجهزه للسكشن. يعني مش افضل حاجه انك تفصل المريض تماما من على جهاز التنفس الصناعي عشان تعمله سكشن. وحتى لو هتستخدم طريقه الاكسجينيشن او هايبر اكسجينيشن قبل ما تعمل سكشن، هي دي حاجه وسيله كويسه، ولكن لو انت مجهز التيوب بتاعتك او المورم سيركت بتاعتك بان انت يبقى فيها مدخل للسكشن ويفضل المريض متوصل حاجه اقرب للكلوز سكشن، هتبقى كويسه جدا. انت بتحافظ ان الاير داخل وفي نفس الوقت انا بسحب بس السكريشن. ودي فعلا من القواعد برضو المهمه جدا. يعني هو في العنايه المركزه ان شاء الله نبقى نعمل فيديو عنها كده، في شويه قواعد ثابته في العنايه المركزه. فزي ما قلنا مثلا ان عندنا قاعده اسمها ليسز مور. في قاعده بتقول لك ايه؟ مينتين كلوزد لوبس ان اي سي يو، او مينتين كلوزد سيركتس ان اي سي يو. دايما كل حاجه في العين خليها مقفوله. يعني ايه مقفوله؟ يعني خلي دايما الوصلات كلوزد. يعني ما ينفعش مثلا نسيب جهاز محلول كده مفتوح من غير ما يكون متصل. دايما خلي الدايره مقفوله زي دايره الكهرباء كده. كل دايره الكهرباء ما كانت مقفوله، كل ما هتمنع ان اي حد يدخل او يكسر الدايره دي. لكن لو انت جيت فتحت الدايره دي لاي سبب من الاسباب، سواء مثلا عشان الانستكشن، او مثلا حتى السنترال كاسيتر مثلا عشان تغير محلول، او تشيل الوصل، او تغير ده، والحاجات دي كلها، كل ما تكسر الفتح او كل ما تفتح الدايره المغلقه، كل ما تخلي العيان او تعرضه اكتر للانفكشن. وده بقى خده على كل الوصلات من اول الفولي والسنتركاستر والاي تي تي وكل القصه كلها. مظبوط. يعني احنا مش عايزين نمشي الموضوع كامل على موضوع الانفكشن بس، ولكن هي دي احد المشاكل اللي هتقابلك من الكومبليكيشن اللي هتقابلك في الجهاز التنفس الصناعي اللي انت حاططه عشان تساعد المريض. هنديك مثل تاني ومش هنطول عليكم. المثل التاني وهو ان احنا اتكلمنا عليه، اللي هو انت عندك مريض مشكلته ان هو درجه الوعي بتاعته قلت، نزلت تحت 8. ف8 يعني انا خلاص مش قادر امنتين الايروي بتاعي، مش قادر امنتين الجاج ريفلكس ولا القف. انا عندي مشكله ان الراجل ده ابتدى الحركات اللا اراديه كلها ابتدى يفقدها. فانا عايز حاجه اساعده بيها عشان بس احافظ لحد ما الوعي يتحسن. هحافظ بايه؟ هيبقى مفيش حاجه افضل عندي بين التيوب والفنتليتور لحد ما الراجل يستعيد الكونشس بتاعه، او الحاله بتاعتي تستعيد الكونشس بتاعها، ويبتدي الجلاسكو بتاعها يرفع شويه. طب انا حطيتها بس عشان الجلاسكو، مش يعني تبقى مشكله لما انا احطها عشان جلاسكو وتتحول مني مره واحده ان انا بعالج مشكله تانية زي نيموثوركس نتيجه الباروتروما، ان انا ما خدتش بالي من كميه الاير اللي داخل او البريشر الزياده عمل لي رابشر لللونج، ما خدتش بالي فدخلت مني في انفكشن، ما خدتش بالي فالتيوب ما كانتش في مكانها المظبوط فدخلت في الرايت لونج عملت لي مشاكل، او عملت لي بتاع عملت اللونج خلتها ابتدت تحصل لها زي اسمها ايه اللي هو التوسع او تزيد في حجمها بزياده. التيوب نفسها عملت لي تروما. يعني المشاكل بتبقى يعني مش وردة الحدوث، هي بتحدث فعليا نتيجة ان انت طالما هتحط الحاجة لازم تحطها بالسيتنج بتاعها المظبوطة بالشكل المظبوط بالواي المظبوط. حابب تقول حاجة تاني؟ احنا مش عاوزين بس نطول عليهم لان احنا يعني داخلين على ربع ساعه تقريبا. بس احنا يعني بنقول دايما ان بيبقى دايما هدف اي حد شغال في العنايه المركزه ان هو يقلل اي انفيزيف بروسيجر مع العيان، زي ما قلنا في اول الفيديو كده. فمثلا لو العيان اضطرينا بشكل او اخر ان احنا نلجا للانتراكال تيوب، يبقى هدف المنظومه كلها، الطبيب والممرض وكل الناس، ان احنا امتى هنفصل العيان ده؟ نفصله في اسرع وقت. ركبنا سنترال لاين، يعني شوف مثلا لما نيجي نركب سنترال، الحمد لله احنا ركبنا سنتر بقى ايه، ننام عليه بقى الحمد لله زي الفل كده، بدل كانوا لا كل 3 ايام ولا 4 ايام. لا لا لا، ليه؟ ما هي السنتر جميل اهو. لا، يبقى هدفك يا رب ان انا اخلص السنتر تكون خلاص هدفها خلص النهارده، هشيلها النهارده. مم. فدايما يبقى الكونسبت بتاعنا بس كده، ان احنا ليس انفيزيف، ونفتكر القاعده ليس مور بس. تمام، شكرا لكم، شكرا مستر علي. يعني ان شاء الله يبقى في فيديوهات جايه برضه نقدر نفيدكم فيها، ونتمنى دايما يبقى المعلومه اللي بنديها لكم صحيحه وتكون مفيده. باذن الله. شكرا.